السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة. أوجد قياس الزاوية الحمراء إكس. معنا هنا في شكل رباعي وموجود فيه في الخارج هنا في زاوية خارجة عن الشكل 105 درجة، وموجود فيه هنا قطعة مستقيمة وقطعة مستقيمة أخرى متقاطعان يحصران بينهما هنا يحصران في زاوية هنا 65 وفي هنا زاوية 35 وفي هنا في زاوية 80 درجة. طب ايه المطلوب؟ المطلوب ايجاد قياس الزاوية الحمراء اكس. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في حقيقة الأمر هنبتدي إن احنا نعتمد اعتماد كلي على الزاوية الخارجة. الزاوية الخارجة هنا بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين. زاوية خارجة عن المثلث، يعني احنا هنا عندنا في مثلث اللي أنا هظلله المثلث ده باللون الأخضر، هذا المثلث كما نرى أمامنا. هنا الزاوية 65 اللي هي الزاوية دي هنا 65 دي زاوية ايه خارجة عن هذا المثلث، فبالتالي بيكون مجموعها بيساوي مجموع الزاويتين البعيدتين. يعني إذا في واحدة منهم 35، يبقى إذا الزاوية التانية دي بتكون كام؟ بتكون 30 درجة. فبالتالي أصبح معاك الزاوية دي كاملة هنا كلها هتكون 30 و80، فبالتالي هتكون 110 درجة. وهنركز على المثلث اللي انا ظللته باللون الاصفر، وهو المثلث الموجود معانا دي اي بي. هنجد ان المثلث ده معلوم فيه زاويتين معلومين، زاوية A هنا مجموعها 110 وزاوية B 35، وطبعا كل زوايا المثلث بتكون 180 درجة. فبالتالي زاوية هنا زاوية D هنا هتكون كام؟ هتكون 35 درجة هذه الزاوية. وبما أن هنا الزاويتين في المثلث هنا القاعدة 35 وهنا 35، يبقى أفهم من كده إن هذا المثلث مثلث ماله متساوي الساقين. وطالما مثلث متساوي الساقين يعني إذا AB بتساوي هنا AD. بالنظر هنا إلى زاوية B كاملة، الزاوية دي كلها بتكون كام؟ 180 درجة، زاوية مستقيمة. طيب معلوم منها 105 ومعلوم ال 35، لو جينا نجمعهم الاتنين مع بعض هيكون هنا معانا 140. يبقى إذا الزاوية اللي موجودة هنا في المنتصف دي هتكون 40 درجة. وهنا هركز على المثلث اللي ظللته باللون الفيروزي ABC. هنجد ان احنا عندنا زاوية A ب30 درجة وزاوية B هنا مجموعها 75 درجة. فبالتالي لو جمعناهم الاتنين مع بعض هيكونوا 105. يبقى افهم من كده ان اطرحهم من 180، يعني 180 ناقص المجموع هنا 105، هتكون زاوية C دي بكام؟ ب75 درجة. الزاوية دي هنا ب75 درجة. الله، هنيجي نلاحظ ان هنا 75 والزاوية هنا زاوية B، يعني C و B الاتنين متساويين، يعني افهم من كده ان ده ايضا مثلث ماله متساوي الساقين. هذا المثلث أيضا يعني إذا AB بتساوي ال AC، الاتنين متساويين، وأيضا بيساوي ال AD. ولو جينا إن احنا نركز على المثلث هنا ACD، هتجد إنه مثلث هنا متساوي الساقين، هنا مثلث متساوي الساقين. يبقى إذا زاويتي القاعدة بيكونوا متساويين، يعني الزاوية دي لازم هتساوي الزاوية دي كاملة. طيب أنا عندي زاوية من المثلث كله طبعا 180 درجة، أنا عندي زاوية ب80، يعني إذا الزاويتين التانيين 180 ناقص ال80، يعني مجموع الزاويتين الدي وزاوية الدي وزاوية السي مجموعهم الاتنين مع بعض بيتساوي كام؟ بتساوي مجموعهم هنا زائد هنا بتساوي 100 درجة. طيب يبقى كل واحدة فيهم لو أنا قسمت على الاتنين، يعني إذا كل واحدة هتساوي 50 درجة. يعني زاوية دي هتساوي هنا 50 وزاوية سي هنا هتساوي 50 درجة.
لكن دي عبارة عن جزئين. دي عبارة عن ايه؟ يعني دي لوحدها بتساوي مجموعها كام؟ زاوية هنا دي اللي هي بتحتوي على زاوية اكس، دي بتساوي 35 درجة زائد مين؟ زائد ايه؟ زائد الاكس. وطبعا دي معلومة اللي هي كام؟ قيمتها ب50. يعني اذا دي 50 بتساوي 35 زائد الاكس. يعني افهم من كده ان انا ممكن اجيب قيمة الاكس لوحدها، يعني 50 ناقص ال35، فبالتالي هتطلع 15 درجة. وهذا هو المطلوب ايجاده، ان زاوية اكس هنا ب15 درجة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.